Bon, صباح الخير عليكم خاوتي, j'espère que vous allez bien. Bon, اليوم جبت لكم une nouvelle vidéo اللي الناس بزاف تحوس عليها في هذا لو مومون, surtout الناس اللي داو les acceptations ما عرفوش واش يديروا موراها, واللي هي concernant le fameux dossier visa d'études. Bon, après ما ربحتوا l'acceptation ديالكم وبعثوا لكم le mail تاع la fin تاع la procédure Campus France, تروحوا ديروا la demande de visa ديالكم. كيفاش ديروا la demande de visa ديالكم؟ سهله, تروحوا تدخلوا طابيو في جوجل francevisa.gouv.fr. كي تدخلوا ديروا تجيكم من هنايا créer un compte, تكريو لو كونت ديالكم. ابري ما تكريو لو كونت ديالكم ديروا فيزا لون سيجور, منا تروحوا تدخلوا ديروا مون كونت. كي ديروا مون كونت تجيكم هذه créer une nouvelle demande ou un nouveau groupe, تدخلوا فيها. après ديروا لتحت accéder à la demande de visa. كي ديروا accéder à la demande de visa يجيوكم هاد لي 3 étapes هادوما لازم تعمروهم, فيهم لو فورمولير ديالكم, فيهم لي جيستيفيكاتيف وفيه لو رونديفو. بون ابري ما تعمروهم ايتو تلقاوهم لتحت, تلقاو مكتوبه, تلقاو من تحت تلقاو ان دوسي اللي هو لو فورمولير ديالكم ومعاه ان ريسيبيسي. هادوكا لي دو تيليشارجيهم وتمبريميهم وتحطوهم ا كوتي. Après, ما téléchargيتو ودرتو l'impression تاع لو فورمولير و لو ريسيبيسي, واش لازم عليكم ديروا؟ لازم تروحوا تحكموا ان رونديفو دو دوموند دو فيزا. هادم لي رونديفو نتحكموه, كان تحكموه في في اف اس تاع الجي, ولا تي ال اس عنابه, ولا تي ال اس وهران. هاد لو رونديفو ما راحش يتفاليدا غير لا كان خلصتو 3650 دينار. كيفاش تخلصوا 3650 دينار هذيك؟ سهله, خلاص تروحوا لا بنك دو ديفلوبمون لوكال اللي هي لا بي دي اللي كاينه في لا فيل تاعكم, تديو معاكم لا فوتوكوبي تاع الباسبور ديالكم, تديو معاكم لا كونفيرماسيون تاع لو رونديفو, وتديو معاكم ان بوردورو دو فيرسمون, ou bien sûr soit 3650 دينار. بون خاوتي, ابري ما تخلصوا لي 3650 دينار تاعكم, لو رونديفو تاعكم يتكونفيرما. كي يتكونفيرما تقدروا ديروا ديبو دو دوسي. لو دوسي هذا واش فيه؟ عندك بريميرمون عندك لو فورمولير. لو فورمولير هذا واش هو؟ هذا لو فورمولير ديجا عمرناه, داتي اي سيني معاه لو ريسيبيسي. عندك دو فوتو ديدونتيتي او نورم, ما لازمش يكونوا فلو, لازم يكون لو سوجي اللي هو نتايا لازم تكون سونطري. عندك بيان سور لو باسبور تاعك لازم يكون او موان فالابل تاع 8 موا à partir de la date اللي دومونديتي فيها لو فيزا تاعك. عندك بيان سور لو باسبور تاعك لازم يكون فيه او موان 2 باج فيرج باش يقدروا يديروا لك فيه, يعلقوا لك فيه الفيزا تاعك. عندك تاني لي فوتوكوبي تاع الباسبور تاعك لي 5 بروميير باج. عندك تاني تدخل لا بوت باستيل تاعك, عندك هذاك لو ميل تاع لا فان دو لا بروسيدور كامبوس فرانس, لازم ديرو بي دي اف وتمبريميه. عندك تاني تدخل تجبد لا اتستاسيون دو بري انسكريبسيون تاعك من لو كونت باستيل تاعك. بون بالنسبه للناس اللي حبسوا قرايتهم كسوا راح يخدموا ولا عنده باغ اكزومبل لي دات تاعو, لازم دير ان جوستيفيكاتيف, سا ديبون. عندك اتستاسيون دو ترافاي, عندك بولتان دو سالير اكسيتيرا. بون هادشي كامل ساهل بارابور لشي اللي رانا راح نحكيو فيه دوكا. بون عندكم ليبرجمون عندكم 3 بوسيبيليتي, سوا تشوفوا ان هيبرجون. هاد ليبرجون واش هو؟ اون بيرسون دير لكم اون اتستاسيون ديبرجمون, تعطيكم معاها لا فوتوكوبي تاع لا كارت ديدونتيتي تاعو, لا فاكتور دانترنت, وتعطيكم اون فوتوكوبي على لو باي لوكاتيف. هاد لا بيرسون ماذا بها تكون قريبه للونيفرسيتي تاعكم على 50 كيلومتر. جون 50 كيلومتر سي لو ماكسيموم, كل ما تكون قريبه كل ما تكون مليح.
Donc les ressources هادوما واش هما les ressources عندك le relevé bancaire تاعك le relevé bancaire تاعك هما une somme d'argent تحطها في الكونت تاعك هاد la somme d'argent de préférence انكم تحسبوا العام plutôt الشهر على 615 euros donc 615 euros fois 9 parce que l'année universitaire في فرنسا dure 9 mois donc تجيكم à peu près 5500 voire 6000 euros par mois. Et pour les gens, les random déjà un hébergement gratuit, je pense que 3000 c'est largement suffisant. Bien sûr, تديو معاكم les frais تاع dépôt dossier اللي هما 6000 دينار. دوكا نحكيو على لو غارون. لو غارون هذا c'est une personne اللي تضمن المعيشة تاعكم كي تكونوا نتوما في فرنسا قاعدين تقراو. بون هاد لو غارون لا كان عايش في الجزائر واش ديروا تحطوا اون اتستاسيون دو بريز ان شارج تاعو تحطوا اون كوبي دو بييس ديدونتيتي تحطوا اون لتر اكسبليكاتيف sur votre lien avec le garant ولا كان عادو لي غارون تاعكم هما لي بارون تاعكم تحطوا اون فيش فاميليال وتحطوا ولا تحطوا ان ليفري دو فامي ولا سا ديبون ولا ان اكت دو نيسونس اكسيتيرا ولا كان عاد لو غارون تاعكم un fonctionnaire ou un salarié واش ديروا تحطوا une attestation de travail تاعو تحطوا une affiliation تاع la CNAS تحطوا 3 dernières fiches de paye وتحطوا les 3 derniers relevés bancaires تاعو لا كان عاد لو غارون تاعكم commerçant ولا un artisan ديروا تحطوا le registre de commerce تاعو تحطوا une attestation des impôts اللي هي C20 ou bien sûr تحطوا les relevés bancaires des 3 derniers mois تاعو en dinar كي يعود le garant تاعكم un retraité تحطوا une attestation de retraite avec le montant actualisé ou تحطوا les relevés bancaires تاع les 3 derniers mois en dinar دوكا لا كان عاد لو غارون تاعكم في فرنسا genre il réside en France واش ديروا تحطوا une attestation de prise en charge de votre garant une lettre explicative على le lien بينك وبين le garant تحطوا une copie d'une pièce d'identité de votre garant تحطوا par exemple passeport ولا carte d'identité لكن عادوا لي غارون تاعكم هما لي بارون تاعكم هما عايشين في فرنسا تحطوا لا فيش فاميليال تاعكم ولا un acte de naissance تحطوا bien sûr les derniers avis d'imposition sur les revenus تاعو les impôts وتحطوا les 3 dernières fiches de paye et bien sûr les relevés bancaires des 3 derniers mois. هكا وصلنا لا فان تاع لا فيديو هادية جيسبر نكون فدتكم شويه ما تنساوش تخليو لي لي كيسيون تاعكم في لي كومونتير بربي ان شاء الله نريبونديكم كاملين لا كان عجبتكم لا فيديو وفدتكم شويه ديروا لي ابوني لا كان ما فدتكمش ما ديروليش ابوني وان شاء الله بون كوراج ا تو الموند ونوصي على حاجه بركا ما تسمعوش لي بيرسون اللي يقولوا برومي اريفي برومي سيرفي دو بريفيرونس ديروا لو دوسي تاعكم براحتكم وتتاكدوا منه ابري ديروا لو ديبو تاعكم